ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا كويسين. النهارده بقى هقول لكم ازاي تحطوا معيار المحشي، عشان في بنات كتير جدا عادي بتعمل المحشي كويس جدا وتحفه وكل حاجه، بس بيطلع معاهم يا معجن يا ناشف، يعني ما بيظبطش معاهم وبيطلع معاهم الميه كتير جدا جدا. انا اقول لكم بقى ازاي ان شاء الله تظبطوا ميه المحشي، ودي حاجه مهمه جدا على فكره. تمام، دي محشي كوسه وكل محشي على فكره وليه الميه بتاعته. تمام يا بنات، دي محشي كوسه ومحشي فلفل. تمام، هنعمله ايه بقى؟ هنا ال الكوبايه دي حاطه فيها معلقه صلصه، وحاطه فيها شويه فلفل اسمر وشويه ملح صغيرين جدا، لان طبعا المحشي الرز بيبقى فيه كل التوابل وكل اي حاجه، يعني الملح بتاعه متظبط، بس معلش انا بحط شويه ملح بساط جدا. تمام. وعلى فكره، بسم الله، احنا دلوقتي هنحط بقى الايه، اهو حطيت الشوربه بتاعته. بسم الله، بصوا الحله، بصوا من تحت، بصوا الميه مش كتير خالص، يعني ايه، لازم يبقى ايه، ربع الحله او اقل من الربع ميه. ليه بقى مش هنحط ميه كتير؟ لان الكوسه اصلا ما بتحتاجش ميه ان احنا كتير، والكوسه بتنزل ميه. تمام. والفلفل برضو بينزل شويه ميه، ومش بيحتاج شوربه كتير للتسقيه. تمام. فانا حطيت كوبايه شوربه، لو عندك شوربه تمام، مش عندك عادي ميه وشويه صلصه وملح وفلفل اسمر. تمام. هو ده بالنسبه للمحشي الكوسه والفلفل. بصوا انا كمان هزود شويه حاجه بسيطه، يعني انا مش هحط كتير خالص اهو، عشان يكمل بس ايه، اهو بصوا انا مش عارفه انتوا شايفين ولا لا. بصوا الميه، بصوا لازم اعمل الحله كده عشان اشوف الميه. بنحط شويه ميه صغيرين جدا، ما بنزودش ميه في الكوسه والفلفل بالذات، لان هما ما بياخدوش سوا، غير الكرنب وغير ورق العنب وغير البتنجان. المحشي الفلفل، محشي الكوسه ما بياخدش ميه يا جماعه. فعشان كده يا بنات قللوا الميه بتاعتها، هو كوبايه ميه على الحله بتاعتكم. ولو مش عارفه ازاي، بصي بيبقى ربع الحله ميه، يعني كوبايه ميه وشويه صغيرين، كوبايه وربع ميه. تمام. وسيبيه بقى لغايه لما يتشرب الميه دي، ولا يبقى فيها شويه ميه خالص، يعني بصوت خالص خالص خالص، وكله اتبخر. حطيه بقى على عين الصغيره، وهتلاقي احلى محشي معاكي. وان شاء الله لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك، اشتراك للقناه، ولايك للفيديو عشان يوصل لكم كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله.